واش لهاد الدرجة انا عزيزه عليك يا ربي؟ واش انا لهاد الدرجة انا تبدلت؟ شتي الداخل ديالو كله تبدل، النفسيه، التفكير، كيفاش كنفكر، الاحساس. نقول يا ربي، واش لهاد الدرجة انا عزيزه عليك يا ربي؟ واش انا لهاد الدرجة انا شنو درت؟ يعني انا السلام عليكم، عوده جديده، عوده ديال الخير، عوده ديال الطاقة الايجابيه، عوده ديال اي حاجة زوينة يا ربي. هاد العودة ماشي كقبل، لا، ولكن احسن من قبل. فيها بزاف ديال الطاقة الايجابيه، فيها بزاف ديال تجارب، هما تجارب كثيرة وقاصحين ومفيدين. وما كنتش اولا ندير هذا الفيديو، انا فراسي ندير هذا الفيديو ولكن ما كنتش اولا نديرو في هذه اللحظة بالضبط. كل مرة كنقول بلاتي واخا من بعد، ولكن حبيت انني صافي نحل الكاميرا، نهضر معكم ونطمنكم عليا ونشكركم من اعماق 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 قلبي. صحاباتي، خواتاتي الغاليات، كلكم متابعات ديالي، شكرا لاي وحده كتابعني، وشكرا لاي وحده كتسول عليا كي بقيتي، واش بريتي، واش درتي العمليه، وفين غبرتي. شكرا لكم بزاف. صراحة غبرت بزاف مده هادي، غبرت دابا 3 شهور، 3 شهور ما بنتش معكم. هكا زعما نحط تليفون ونصور وهذا ونهضر معكم. الظروف الاغلبية كانوا عارفينهم، ولكن ناس اخرين ما غاكونش عارفين واقيلا، واللي غادي تدخل عندي مثلا ما غادي تكونش ما عارفاش علاش كنهضر. انا كنت مريضه واحد المرض اللي بزاف ديال السيدات عاشوه وتخلصوا منه، كاينين اللي سيدات عاشوه ومساكن الله يرحمهم، وهادو قصص انا عرفتهم من بعد وغادي نشارك معكم ونعاود لكم. شوفوا هاد التجربة اللي انا عشت فيها عطاتني امل، عطاتني، بدات ليا النفسية ديالي، بدات ليا التفكير، بدلتني من الداخل. ما غاديش نقول لكم المحيط ديالي تبدل، ولكن انا تبدلت من الداخل كليا. تخيلوا معايا، انا تبارك الله عندي 3 الوليدات، عندي يعني كبيرة ماشي صغيرة تبارك الله، 30 عام راه ماشي صغيرة. وسبحان الله العظيم تبدلت بين ليلة ونهار. من بعد العملية تبدلت كليا، بزاف الامور تبدلوا. وانا غادي ندير معكم واحد الفيديو خاص اللي غادي نفيدكم بزاف. انا متاكدة اي وحده غادي نفيدها، سواء كانت مريضه سواء كانت مريضه الله يشافيها، الا كانت ما مريضه الله يخلي ليها صحتها وتكون عارفه بقيمة صحتها، وتكون عارفه بلي انه حتى شي حاجة في هذه الدنيا ما كتكونش اغلى من الصحة، وما كتكونش وما كاينه شي حاجة اهم من الصحة. كاين الله، عندك الله وصحتك وجيبك، خصوصا الله وصحتك، هادو عندك الله في المرتبة الاولى وعاد صحتك. هادو شتي، وانتي خصك تكوني مع الله باش ربي يكون معاك. سبحان الله كاينين بعض الاوقات كاين شي ناس ما كنكونوش حنا ديك الساعة كنكونوا مقصرين في حق الله، لكن ملي كنكونوا في الشدة كنلقاو حتى شي واحد معنا سيدي ربي، حيت ربي رحيم غفور ودود. المهم البنات ما غاديش نطول معكم في هذا الفيديو، في هذا الموضوع هذا، خلي تنهضر لكم، ولكن الفيديو اللي غادي يجي من بعد غيكون مفيد بزاف، غيكون عامر طاقة ايجابية، غيكون عفوي، غيكون من القلب بزاف. البنات اقسم بالله عشت شي حوايج لا يعقل، عشت شي حوايج اللي واخا نعاود نشرح لكم تنعيا ما غاديش نقدر نقول لكم داكشي اللي عشتو. عشت الالم، عشت الفرح في واحد الجانب الروحي فوق الخيال. شتي داكشي اللي عشتو فوق الخيال، عظمه الله شي حاجة كبيرة. وقعوا لي شي حوايج اللي انا شوفي ونقول عاودهم لي كتقولي هو مستحيل ما يمكنش، ولكن لا مستحيل مع الله، لا مستحيل مع الله. من وحده ما عندها حتى شي حد، ما عندها حتى شي واحد، ما عندها والو، وام 3 ولاد ما عندها حتى شي واحد، كانت كتخدم غير هكا يعني. يعني ما كاينش عندها حتى شي حاجه، حتى شي داخل، حتى شي حاجه، حتى شي واحد اللي غيساندها، حتى شي واحد اللي غيعاونها، حتى شي واحد اللي غيكون جنبها، يعني يهز هذيك الشهوره ولا دوك الايام فاش هي مريضه. راه شي حاجة اللي زعما عجيبة غريبه، ولكن كنقول لا مستحيل مع الله، لا مستحيل مع الله. سمحوا لي، بنتي كانت كتدق، مشيت حليت ليها الباب. المهم، بالنسبة بعدا المحتوى ديالي تقريبا بحال تبدل، بحال تغير. وليت انني انا كنركز اكثر على الفيديوهات، نحطهم فيديوهات هكا بحال البودوكسات، بحال القصص، بحال فيديوهات ديال الطاقة الايجابية والاستفادة اكثر. فنتمنى منكم تشجعوني في هذا المجال هذا، عافاكم شجعوني وقفوا مع اختكم. اي وحده شافت هذا الفيديو تشجعني انها تفرج فيديوهاتي، واخا غير تحليهم، هما اصلا غير ديال الاستماع، ماشي ديال زعما شي حاجه. فشكرا لكم بزاف. نعاود نشكر، نجدد الشكر للبنات اللي كيسولوا عليا. ما بغيتش نقول السميات والله باش ما نسى حتى شي وحده. شكرا شكرا لكاع البنات اللي وقفوا معايا، اللي سولوا فيا، اللي وقفوا معايا وقفه رجال، وقفوا معايا، ونركز على هذه، وقفوا معايا وقفه الرجال. فشكرا لكم بزاف، انا ممتنة لكم جميعا، ممتنة، الشكر كل الشكر، شكرا جزيلا لاي وحده سولت عليا، سواء بكلمه، سواء بدعوة في commentaire، في تعليق، سواء غير من قلبها دعت معايا. شكرا بزاف لكم، ونتمنى يا ربي ليه لا يضركم، ليه لا يمسكم شي شر، لا نتوما ولا ولادكم. يا ربي داكشي اللي كتمناو في حياتكم ربي يعطيه لكم، ويعطي لكم فوق فوق داكشي اللي كتمناو. من اليوم في الصاعد ان شاء الله نركز انه يكونوا الفيديوهات ديالي كلهم ايجابيين، ما كاينش دموع، ما بقاش الاحزان، ما بقاش الدموع، صافي سالينا من داكشي. الحمد لله على لطف الله، الحمد لله على الحياة. شو يا ربي حمدتك وشكرتك في ديما الحمد لله ونشكرو كما كان الوضع، كما كان الوضع. كتجي الشدة كيجي من بعدها الفرج. ما يمكنش ديما تكوني يعني في واحد الوضع اللي انه ديما مزيره عليك، لا، ربي كيجيب الفرج من عنده، ولكن خصك غير انت تكوني مؤمنة بان الله سبحانه وتعالى غيفرجها عليك، وتكوني تحسني الظن بالله. اللي غتحسني الظن بالله ويكون عندك انت واحد الحاجة اللي انك انت ايمانك قوي بالله، والله اللي كاين والله فوق كلشي. هذه ماشي غتقوليها، تحسي بيها، كوني متاكدة عم ربي ما يخليك. راه انا وقعوا معايا شي معجزات، شي معجزات انا وقعوا معايا، راه الا قلت لكم انا غنعاود لكم كلشي من بعد، ولكن بغيت هذا الشيء نعاودو لكم في فيديو اخر. الا عاودت لكم هذا الشيء تقدر تقولوا مثلا لا ما يمكنش، ولكن شوفوا حتى شي حاجة ما مستحيلة مع الله، اقسم بالله لا حتى شي حاجة ما مستحيلة مع الله. انا غنشارك معكم هذا الشيء كامل، غنشارك معكم مرضي، حيت مورا العملية راه كيما قلت لكم راه تبدلت وتبدلت، شتي الداخل ديالو كله تبدل، نفسية، تفكير، كيفاش كنفكر، الاحساس الداخل، العمق، سمحوا لي، العمق تبدل والله العظيم. ف شفت شي حوايج اللي ماشي غنقول انا تصدموني، سمحوا لي واحد الدبانه كدوز، ماشي غنقول شي حوايج اللي انا صدموني، حيت انا مؤمنة بان ربي لا مستحيل، لا مستحيل عند الله سبحانه وتعالى. اللي انا كنت كنقول في ديك اللحظة هو انني كنبكي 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 وكنسجد لربي وكنقول يا ربي، نقول يا ربي واش لهاد الدرجة انا عزيزه عليك، يا ربي واش انا لهاد الدرجة انا، ويا ربي تسمح لي ما خصنيش نقول هاد الهضرة، ولكن انا كنعاود لكم من قلبي، كنعاود لكم داكشي اللي كنت كنقول، كنقول واش انا لهاد الدرجة زعما انا شنو درت، يعني انا بصح انا ما كان اذي حتى شي واحد، انا بحالي بحال اي انسان، مرة كيغرنا الشيطان اننا زعما هكا تعصبي ولا شي حاجة، ولا تقولي شي تخرجي شي كلمة هكا مع فمك وهادي، ولكن ماشي من داك النوع اللي كيظلم الناس ودا، ولكن انا ماشي معصومة من الخطا، انا عندي حتى انا اخطائي، عندي ذنوبي، انا ماشي وحده اللي زعما ملائكة، حتى شي واحد من ملائكة، كلشي حنايا الناس بنو ادم راه خطا. ولكن انا كنقول انا ماشي مستقيمة لديك الدرجه، زعما مستقيمة بزاف داكشي، باش كنقول يا ربي واش انا لهاد الدرجه، زعما انا شنو درت؟ فهمتي؟ سبحان الله العظيم، والله الا كيوقعوا شي حوايج، وقعوا انا معايا شي حوايج في هاد الشهور الثلاث اللي مورا العمليه، اللي تصدمت انني كنت هازه الهم. وحده عندها ثلاثة الوليدات، ما عندها حتى شي واحد، ما عندها غير الله سبحانه وتعالى. ما بنادم واخا يكون عندي عائلتي اللي خليها ليا، وقفات معايا في مرتي وكلشي، ولكن على قد الحال، يعني ما يقدروش يعني ديما يهزوك ديما يوميا. فكنت هازه الهم، ربي شنو غادي ندير؟ انا خصني نوض نخدم وما نقدرش نخدم، ممنوع عليا الثقيل، ممنوع عليا بزاف الحوايج. شنو غادي ندير؟ شنو غادي؟ ها رمضان، ها العيد، ها بزاف الامور. ولكن ربي كبير ومولاها كبير كبير بزاف. ايوا صافي، هادشي اللي كاين. المهم انا ما غاديش نطول معكم الفيديو، خليت حتى الفيديو الجاي ان شاء الله نهضر معكم من اعماق اعماق القلب. حتى دابا هضرت معكم من قلبي، اقسم بالله وربي اللي شاهد عليا. فرحانة انني حطيت هذا الفيديو، حيت انا ديما كنقول غنحطو غنحطو غنحطو، كنقول بلاتي بلاتي بلاتي. في الاول كنقول بلاتي حتى نولي بخير، حيت في الاول ما كانتش عندي الكانه، ما كانش عندي الخاطر، كنت في واحد الحاله. ولكن من بعد ما وليت بخير كنقول كل مرة كنقول اليوم غدا، اليوم غدا، تتكتب اليوم نحطو معكم هاد الفيديو. غير درتو شكر لكم جميع البنات اللي وقفوا معايا، اللي ساندوني بكلمه زوينه، اللي سولوا فيا، وكاع المتابعين ديالي اللي كيتابعوني، شكرا بزاف. ونتمنى منكم تشجعوني في هذا المحتوى دابا اللي درت، حيت انا بدلت بحال قلتي، بدلت المحتوى، درت القصص، درت البوتوكسات، هكا النصائح هكا. فنتمنى انكم توقفوا معايا. علاش درت هذا النوع؟ غادي نبقى نعاود لكم مازال علاش درت هذا الشيء هذا. يقدر حيت انايا ما كنحملش نبين حياتي بزاف، ما كنحملش نبين ولادي، كنبغي ولادي يكونوا ما كنحملش هكا، انا هكا دايرة، ما كنبغيش، ما عزيزش عليا. واخا بعض المرات كتشوفوني كندير شي فيديوهات كيبانوا معايا ولادي، ولا كنبان انايا مثلا كنغسل المواعن في الكوزينة داكشي، انا داكشي ما بغيتوش، انا داكشي ما بغيتوش، ماشي حيت شي حاجة خايبة ولا شي حاجه، ولكن بغيت حياتي تكون خاصة ليا، وبغيت نكون معاكم، وبغيت ندير قناة ونخدم فيها، ولكن بواحد الطريقة اللي تكون نقيه، ما تكونش تفاهه، ما تكونش شي طريقه اللي تكون فيها بلا فائده. في هذا المعنى هذا، ولا كنت بغيت ندير محتوى الطبخ، انا عزيز عليا الطبخ وبغيت ندير محتوى الطبخ، ولكن خصني كل مرة شنو غادي نطيب، خصني نطيب، خصني هذا، خصني اللي نصور، وانا يلاه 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 غنتكافى مع ولادي ونتكافى مع ندير غير مطيشه والبيض، ندير غير الشعريه، ندير غير حاجة نقضي بها انا وولادي. الحمد لله كاين الوقت اللي كيكون، كاين الوقت اللي ما كيكونش. يعني انا ما يمكنش ليا ندير الطبخ، وانا ما يمكنش ليا، انا ما كنربحش من قناتي باش نقولوا زعما اللي ربحتها نمشي نتقدى بها وندير شي اكله وهذا ونشاركها، فما يمكنش ليا. يعني شنو غادي يمكن ليا ندير؟ غادي ندير روتينات، غنبقى نجمع مثلا، نخمل معاكم الدار، مثلا نمشي للكوزينه، مثلا نغسل المواعن هكا ولا انا داكشي. واخا هكاك انا ما كنبغيش داكشي، حيت كيبان ليا شوية ماشي، ما غاديش نقول تافه، حيت كاين ناس كيديروا بحال هذا المحتوى، كل واحد حر، ولكن بحال انا هكاك ما كنرتاحش، ما كنبغيش. كتمشي كديري كتخملي مثلا، خصك تبان كلك، خصك يبان، واخا تحاولي تخبي ما تقدريش، ما تقدريش. عاوتاني داك التصوير خصك تعذبي فيه وهادي وهادي. ف انا اصلا ما كنت غصبا عني، كنت غصبا عني الصراحه، ما كذبش لكم، غصبا عني. ولكن قررت انني نبدل هذا المحتوى وندير المحتوى ديالي اللي خاص، يعني نصائح، نبقى هكا نهضر معكم وغادي نفيدكم. ثقوا بيا غادي نفيدكم بزاف البنات، عندي بزاف ما يتقال والله. ما تحقرونيش، ما تحقرونيش. نتمنى تشجعوني، نتمنى تحطوا لي like، ودوك الفيديوهات اللي حطيتهم تفرجوا فيهم، تسمعوا، هما اصلا غير ديال تسمعوهم، يعني تلقيهم وتخدمي في الكوزينة ديالك ولا تخدمي شي حاجة كديريها وانت كتسمعي منها، انت كتعاونيني. شو راه ماشي بالضروري انك تعطيني الفلوس باش تعاونيني، ماشي بالضروري انك ديري ليا باش تعاونيني. شوفي الى غير كلمة زوينة راه صدقه، كما قلت لك، تعليق زوين صدقه. حتى انك بنادم يكون غير النيه، النية ابلغ من العمل. نيتك مثلا انت غتفرجي ليا في هذا الفيديو بانك تعاونيني، راه عاونتيني. المهم شكرا لكم البنات، ما نطولش عليكم بزاف. انا بخير، انا مزيانه، انا الحمد لله بخير، رجعت لولادي بخير وعلى خير. فضل الله سبحانه وتعالى، فضل الله بفضلكم، دعواتكم، وقفتكم معايا، وعمري ما ننسى وقفتكم معايا النهار اللي كنت طايحة وما كان عندي حتى شي واحد من غيركم. فشكرا لكم بزاف. هذا الموضوع ملي كنتفكروا كيجيوني الدموع. شكرا لكم بزاف بزاف بزاف. نتوما يقدر يسحاب لكم نتوما ما درتو والو، ولكن بزاف. المهم يقدر بغيت نكتب فيها كنبغاش تطفى ليا اختي. قلت لكم يقدر نتوما يبان لكم نتوما ما درتو والو، ولكن لا، درتو بزاف الحوايج زوينين اللي انا عمرني ما ننساهم لكم. شكرا لكم على كل شيء، شكرا شكرا. واخا نقول شكرا من دابا حتى لغدا ما غاديش نسالي. سمحوا لي على هذا الفيديو هذا، انا راه مرتبكه شوية حيت شحال هادي ما درت فيديو، شحال هادي تقريبا ما درت فيديو، فمرتبكه شوية. التعبير بعض المرات كيمشي ليا ما كنعرفش كيفاش نعبر. المهم نتمنى ان احساسي يوصل لكم. خرج لي احساسي، خرجت هضرتي من القلب، نتمنى توصل لكم يا ربي. وما تنساونيش من التشجيع وديروا لي like في الفيديو، وعافاكم عافاكم، انا بغيت منكم غير التشجيع، الله يرحم لكم الوالدين. وشكرا بزاف، ولا فيديوهات قادمين ان شاء الله، فيديوهات زوينين ايجابيين. الدموع ما بقاوش الدموع، لا ما بقيناش غنبكيو الحمد لله. غيكونوا فيديوهات اللي ايجابيين وفيديوهات اللي مفيدين، وهذا هو الاهم. يعني بنادم يحط الفيديو وتكون فيه افاده، تكون فيه سواء كانت تجربتك سواء كانت اللي بغات تكون، المهم يكون فيه الافادة باش الانسان اللي كيتفرج منك ولا اللي كيسمعك كنت هو كيستافد، ماشي غير كيسمع وكيشوف وكيمشي وكيدي والو. المهم هادشي اللي كان البنات. شكرا بزاف على الدعم ديالكم، شكرا على التشجيع ديالكم، شكرا على الهضرة الزوينة ديالكم، شكرا على كلشي. ونتمنى لاي وحده مريضه ربي يشافيها، واي وحده كتالم ربي يفرجها عليها ويشافيها، اي وحده يا ربي كل وحده يعطيها ربي داكشي اللي كتمنى في خاطرها. السلامة، bye bye.